بعد سنوات من تعلم اللغة العربية، ذهبت مؤخرا إلى الإمارات العربية المتحدة ومصر، ولم أجد أحد يتحدث بالعربية هناك. السلام عليكم. أنا حقا لا أبالغ، أشارك في إدراك بسيط وصارم. كانت اللغة العربية للقرآن الفصحى غائبة عن المجال العام. سأشارك بعض الأمثلة قريبا. اسمحوا لي أن أقدم لكم مثالا أولا لشرح ما أعنيه. إذا ذهبت إلى متجر قال إنه يبيع العود العربي الحقيقي، ولكنك بدلا من ذلك وجدت مزيلات رائحة رخيصة مصنوعة في الصين، كيف ستشعر بذلك؟ نعم، العود ومزيلات الروائح الصينية كلاهما رائحتان، لكنهما ليس نفس الشيء أيضا. العود عود، بينما المنتجات الصينية شيئا مختلفا. وهذا يعكس تجربتي مع اللغة العربية في مصر والإمارات. كلمة سريعة في اللهجات. مع كل الاحترام لإخواني وأخواتي العرب، بالنسبة لي كطالب القرآن والفصحى هذه هي اللهجات، بسبب الاختلاف الكبير في مخارجها ومفرداتها ومصطلحاتها الفريدة، وكلمات مستعارة من لغات أخرى والشارع مختلفة بما يكفي لتصنيفها كاللغات مختلفة. على سبيل المثال، لدينا لغات مختلفة في الهند وباكستان أقرب إلى بعضهما البعض من الدارجة والخليجية أو المصرية والفصحى، والتي تعتبر جميعها لهجات من نفس اللغة. أعرف أسباب عدم حديثك بالفصحى، إنها اللهجة المملة لشيوخ الدينيين القدامى ومجال الأكاديميين، واللغة الكتب الطويلة والدورات الدراسية التي تدرس في المدارس، ومصطلحاتها ونغماتها المرتبطة بالعصور القديمة والشعر المعقد. بعبارة أخرى، لهجة غير مناسبة لعصرنا الحديث والحياة. هناك تناقض غريب أيضا، أنت لا تستخدمه، لكنك تستمر في الثناء على الفصحى باعتبارها أفضل صيغة للغة العربية. أريد أن أشارك بعضا من تجاربي كشخص يعرف وتحدث الفصحى فقط خلال رحلة الأخيرة. خلال 4 أسابيع من السفر عبر بلدين عربيين، بعد أن تحدثت مع مئات إن لم يكن الآلاف من الأشخاص باللغة العربية، فقط 2، دعوني أكرر، شخصان فقط تحدثوا معي في الفصحى. لا تعتقد أنها مسألة كبيرة؟ تتطلب المحادثة التواصل والفهم ثنائي الاتجاه، ومع ذلك فإن ما مررت به كان أكثر شيء مزعج على الإطلاق. الجميع يفهمني، سواء كنت في الإمارات أو مصر، المهاجرين السوريين في تركيا بلد زرته أيضا، لكنني لم أستطع فهمهم على الإطلاق. الأمر يزداد سوءا. لقد توقعوا مني أن أفهم لهجاتهم بشكل جيد، أستطيع أن أراه من وجهة نظرهم. يرون رجلا يتحدث في الفصحى، من المؤكد أن العامية أو لهجتهم هي أيضا عربية، ولذا سيفهمنا جيدا. للأسف لم يكن هذا هو الحال، ولا حتى قريبا. سمعت كلثوم في كل مكان في القاهرة والباوتي، ولأننا كنا هناك وقت عيد الفطر كان كل متجر أو منزل تقريبا يعزف أغانيها. شعرت بالبهجة والحنين لأغانيها، ولكن على الرغم من الالتقاط كلمة أو كلمتين لم أستطع فهمها. كانت مغنية عربية، كانت أغانيها العربية تعزف في أكبر الدول العربية في العالم من قبل العرب، ومع ذلك لم يستطع طالب اللغة العربية فهمها. هل هذا يبدو صحيحا؟ رقص الشبان في الشوارع خلال عطلة العيد، وكانت فرق الفتيات والفتيان يقرعون الطبول ويغنون، ومع ذلك كنت أجد صعوبة في فهم ما قالوه. التالي سألني العديد من المصريين عما إذا كنت أتعلم اللغة العربية لحفظ القرآن. ضحكت وقلت لا، أنا أتعلم اللغة العربية لكي أفهم القرآن.
أنا شخصيا أعطي الأولوية للفهم على حفظ النص. أومأوا برأسهم، لكني رأيت أنهم حيرتهم الإجابة. ذهبت إلى المسجد الكبير الشهير في مصر، ووجدت فجوة لغوية حتى هناك. كنت في مدرسة السلطان حسن الشهيرة، وواجهت المؤذن خارج المدخل الرئيسي. بدأنا الحديث حتى أنه تحدث في مزيج من الفصحى وعامية. لم أعترض، لأنني أدركت حينها أن اللغة التي كنت أتعلمها، لغة القرآن، ميتة في العالم الحقيقي، حيث يتواصل أناس حقيقيون مع بعضهم البعض. في أي حال، لقد شكرني المؤذن في فصحى رائعة بعدما أعطيته البخشيش بعد أن وضع آذانا للسياح. لقد حجزنا فندقا عبر booking.com في المعادي الجديدة في القاهرة. عندما وصلنا إلى هناك لم يتحدث مدير الشقة الفصحى، لكنني فهمت هذا على الأقل. لقد كان محاميا، وكان عليه الوصول إلى المحكمة المحلية مباشرة بعدنا. كان الأمر مضحكا ومحزنا في نفس الوقت، أنه على الرغم من حقيقة أنه فهمني جيدا، كان علينا إما استخدام لغة الإشارة أو ترجمة جوجل لفهم تعليماته حول مكان الحصول على الطعام في المعادي الجديدة. اعتقدت أنهم استخدموا الفصحى في المحاكم. قلت. هز رأسه مبتسما. ثم كانت هناك زيارتي الممتعة إلى مدينة الموتى القرافة لزيارة ضريح الإمام الشافعي. اللهجة التي واجهتها هناك كانت أسوأ مما كانت عليه في القاهرة. ظللت أهز رأسي لأنني لم أفهم شيئا على الإطلاق هناك. أضحك الآن في ذكرى الأطفال الذين أحاطوا بنا بينما كنا نسير عبر القبور القديمة حيث بنى الناس الأحياء منازلهم الآن. استمروا في تقديم معلومات غير مرغوب فيها في لهجتهم حتى عندما لم أفهم شيئا. على الأقل لم يمانعوا جهلي. كان هناك 2 تحدثوا معي في الفصحى. عندما كنت في القاهرة دخلت إلى متجر في شارع المعز. قال الرجل: أرى أنك تتحدث في الفصحى، سأتحدث معك فيه أيضا. دخلنا في محادثة رائعة لدرجة أنه أخذ رقم واتساب الخاص بي وبدأ في مشاركة المعلومات حول عائلته. ثم سألني: بالمناسبة ما رأيك في مهارتي في الفصحى؟ صفت حلقي وقررت أن أكون صريحا. أنا مجرد طالب، لكني أرى أنك ترتكب بعض الأخطاء الأساسية. على سبيل المثال، ما الذي يجب أن يحدث للأسماء بعد حروف جر؟ ضحك ووافق، ثم انتقلنا إلى مواضيع أخرى. ثم كان هناك سائق أوبر المسن في القاهرة، وهو متقاعد أجبر على العمل بسبب الوضع الاقتصادي المحزن. تحدث بمزيج من الفصحى والعامية الذي يمكنني أن أفهمه. قال: كلامك مثل شيوخ الأزهر الذين يتكلمون الفصحى حتى في حياتهم العادية. ثم تحول حديثنا إلى الشيخ شعراوي وكيف أصبح مشهورا باستبدال الفصحى بالعامية عند الحديث مع عامة الناس. دعني أعود إلى دبي، العاصمة الجديدة اللامعة للعالم. ملاحظتان مثيرتان للاهتمام. أولا، حتى العرب يضطرون إلى تعلم اللغة الإنجليزية للتحدث مع أجانب الذين يقومون بكل العمل. ثانيا، عندما زرت متجر الكتب المركزي في دبي مول، نظرا لأنني كنت في أكبر متجر كتب في ربما أكبر مركز تسوق في دولة عربية غنية، كنت أتوقع أن أجد كتبا باللغة العربية. لقد صدمت لرؤية أقل من 30% من الممرات بالأدب العربي. من الواضح أن جزءا كبيرا من ذلك كان مخصصا للكتب الدينية. حملت الأقسام الكبيرة التالية نجيب محفوظ وعدد قليل من مؤلفين العرب المعاصرين إلى جانب كتب مترجمة من الإنجليزية واللغات أوروبية أخرى. كان أكبر قسم بعد الممرات الدينية للأطفال. لم أجد أشياء ممتعة، رسوم كرتونية، روايات، كتب الشخصيات إلى آخره. مع شعور أطفالي بالملل،
اضطررت إلى اللجوء إلى الممرات الإنجليزية الأكثر ازدحاما وإثارة للاهتمام. هناك حدث آخر بارز في ذاكرتي. رأيت شابا ألمانيا اعتنق الإسلام خارج جامع الأزهر مع امرأتين أوروبيتين. لا شك أنه كان تحت سيطرة التيار الوهابي في الإسلام. كان سرواله مدسوس على كاحليه ويرتدي الثوب العربي ولديه لحية حمراء طويلة أشعث للشاب. أراد شراء مصحف بترجمة ألمانية لوالدته التي كانت حريصة على فهم المزيد من دين ابنها الجديد. صاحب المتجر الذي يبيع المصحف لم يتكلم الفصحى حتى عندما تحدث معه المسلم الجديد فيه. هززت رأسي. كان هذا شخص آخر، شخص لديه نفس المشكلة مثلي في محاولته فهم العربية لبائع القرآن. بالمناسبة زوجتي كانت معي. هي لا تتكلم العربية ولا تفهمها، لكنها قالت لي بعد ذلك: زوجي، يمكنني أن أفهم الشخص الذي اعتنق الإسلام ولكن ليس صاحب المتجر. كيف ذلك؟ سألتها. قالت: لأنه كان يتحدث نفس العربية مثلك. كانت مشاهدة التلفزيون تجربة محبطة في مصر والإمارات. كل القنوات العربية كانت باللسان لم أفهمه. كل ما استطعت فهمه هو القنوات الإخبارية رفيعة المستوى وعلماء الدين وسبيستون. أنا أب لطفلين يشعران بالملل الشديد في الفندق. يمكنك تخمين القناة التي قررنا الاستمرار فيها. كملاحظة جانبية مثيرة للاهتمام، عندما ذهبنا إلى تركيا بعد ذلك حيث لا يتحدثون الإنجليزية، أتذكر أنني مررت بقنواتهم وهززت رأسي حتى وجدت سبيستون باللغة العربية. صرخ الأطفال فرحين وتركنا القناة تعمل. المجتمع المصري مجتمع متدين للغاية، ظاهريا على الأقل. لقد وجدت ذلك مألوفا شخصيا جدا، لأنه يذكرني بباكستان، بلدي الذي ولدت فيه. ومن الظواهر الفريدة أن نسبة كبيرة من السيارات حملت المصحف القرآني على لوحات القيادة في سياراتهم كتعويذة ضد الحوادث. ألوان المصاحف تلاشت والصفحات بداخل كانت ممزقة، لكنها بقيت على لوحة القيادة. شيئين أذكرهما الآن. رقم 1، أنا أتساءل عن مقدار ما يفهمه العرب العاديون من اللسان القرآن. ثانيا، الشرطي بالجيزة الذي سألني يوم العيد عن بخشيش أو كما نسميها رشوة دون أي حياء للقرآن على لوحة القيادة الخاصة بسائق أوبر. بالطبع تحدث فقط في عامية أيضا. أين يتركني ذلك؟ أحب اللغة العربية والعرب. أحب تاريخ الوطن العربي بكل أفراحه ومحنه وتعقيداته. أشعر بشعب فلسطين وما يحدث في اليمن وسوريا ولبنان يحزنني. لا أعتزم انتقاد هؤلاء الناس أو ثقافاتهم، ولكن فقط لمشاركة هذا الإدراك المحزن. في عالم اليوم تنتمي اللغة القرآنية العربية في البلدان العربية إلى متحف، لأنها تعتبر بقايا مقدسة، شيء ميت، شيء مقدس، ولكن لم تعد مستخدمة. ذاكرتي الأخيرة، ذاكرتي الفلسفية في طبيعتها. سؤال قبيح لكن يجب أن أطرحه. في كل مكان في مصر يتقاضون أسعارا مختلفة للمصريين والعرب مقارنة بالسياح الذين لا يمكنهم رؤية الأسعار المخفضة مكتوبة باللغة العربية فقط. تقدمت ذات مرة إلى بائع تذاكر وقلت في فصحى: مرحبا، أنا أتحدث العربية، هل أنا عرب؟ هل سأدفع بعد ذلك الثمن العربي؟ ضحكت، ثم رأت أنني جاد. بعد لحظة من التردد قالت: ما جواز سفرك؟ تنهدت وهزت رأسي، ثم دفعت أسعار السائحين الباحثة. كيف تبدو تجربتك؟ شاركها. سلام عليكم.